الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 8 أغسطس. 5 جبهات نتابعها هذا الصباح، لكن الصورة ليست باتجاه واحد. القوات الروسية تسجل تقدما جديدا جنوب دوبروبيليا، وتتحرك مجددا في جنوب مدينة أوريخيف، بالتزامن مع تقدم على محورين في مقاطعة خاركيف. لكن في المقابل هناك تطور مهم على جبهة جنوب دونيتسك، حيث تمكن الجيش الأوكراني من السيطرة على بلدتين. هل نحن أمام استمرار للضغط الروسي على عدة جبهات، أم أن التحركات الأوكرانية في الجنوب قد تبدأ بتغيير الصورة في هذا المحور؟ تابعوا التفاصيل في هذا الفيديو. سأضع أمامكم الخريطة كما جرت العادة، والتغييرات الميدانية جبهة جبهة، وأنتم احكموا بأنفسكم على ما تعنيه هذه التحركات، كيف ترونها؟ وقبل أن نبدأ، إذا كنتم تريدون استمرار هذه التغطية اليومية للخرائط والتغييرات الميدانية، أتمنى تفاعل، إبداء رأيكم، مشاركة الفيديوهات ليستفيد الأصدقاء، وتأكدوا دوما من تفقد الفيديوهات والقناة لمشاهدة كل ما تقدمه من معلومات. والآن لنبدأ من دوبروبيليا. واصل الجيش الروسي عمليات التقدم مقتربا أكثر من مدينة دوبروبيليا. عمليات الجيش الروسي أدت إلى التحرك ضمن المنطقة الإدارية الموجودة في كراسنويارسكي وباتجاه قرية كراسنوبيليا إلى الشمال من تشيرنييفكا التي سيطر عليها قبل فترة. العمليات الروسية أدت إلى السيطرة الكاملة على هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون. عمق التقدم للوحدات الروسية كان 660 مترا بامتداد كيلومترين على طول هذه المنطقة. دعوني أذكركم بأمر هام للغاية. في هذه المنطقة كما تلاحظون يوجد تحصينات، خنادق مضادة للدبابات تراهن القوات الأوكرانية على انتشار قول وحداتها في هذه المنطقة، إضافة إلى الخنادق المضادة للدبابات عند هذا اللون الأزرق لمنع عبور الوحدات الروسية بسهولة. ولكن كما تلاحظون في كراسنوبيليا هنا لا يوجد أي تحصينات إلى الشمال منها. القوات الروسية تحاول الآن الاختراق باتجاه كراسنوبيليا، الضغط قدر الإمكان، وتحاول العمل من خلال كراسنوبيليا على طول المنطقة هنا نحو دوبروبيليا، وبذلك تصبح المساحة التي تقاتل بها الوحدات الروسية الوحدات الأوكرانية عن نطاق أوسع، تمتد من المنطقة الموجودة هنا شرقا وصولا إلى الجنوب، في حال استطاعوا التقدم والاختراق على كامل هذه المساحة. لذلك اليوم القوات الأوكرانية، يعني الجميع ينتظر ويترقب كيف ستتصرف حيال كل هذه التحركات الروسية والتقدمات التي يعني تحققها. إضافة إلى ذلك لا تزال العمليات الروسية مستمرة باتجاه بلدات ماتياشيفي في هذه المنطقة، دوبروبيليا هذه القرية الموجودة هنا، ونوفوهريشيني، حيث الجيش الروسي لا يتوقف عن الهجوم في هذه المناطق ككل. هذا اليوم تجمع البلدات الذي حين كان الجيش الروسي موجودا في رودينسكي وبيليتسكي وكان موجودا في اتجاه بوكروفسك وهريشيني، كان الجميع ينظر إلى هذا التجمع على أنه سيكون خط دفاع كبير وقوي. ولكن يبدو أن الخطة المتبعة التي أدت إلى استنزاف الوحدات الأوكرانية أو الضربات الروسية، حيث كما نشرت لكم إن كنتم تذكرون في الفيديوهات الأخيرة كل 5 دقائق كان هناك ضربة للوحدات الروسية للقوات الجوية الروسية باتجاه القوات الأوكرانية. هذه يعني كلها تساهم في هذا التقدم. على صعيد العمليات في جهة أخرى وفي محور جنوب دونيتسك، كان الجيش الأوكراني قد تمكن من التقدم والسيطرة على بلدتين. أولا الوحدات الأوكرانية اخترقت من بيدابني حيث كانت تسيطر على معظمها، وحيث كانت الوحدات الروسية تتمركز في جنوب هذه البلدة. تمكنت من التقدم وتمكنت من التقدم من الجهة الغربية هنا،
واخترقت وصولا إلى ميرني حتى فرضت كامل السيطرة عليها. الضغط الأوكراني أدى إلى تقدم بعمق كيلومترين وربع بامتداد 3 كيلومترات وربع، وسيطرة على كامل هذه المساحة باللون الأزرق. الضغط الأوكراني ليس فقط هنا بل أيضا بهذه الاتجاهات، حيث يحاول إحراز تقدم. وأذكركم هناك نهر على طول المنطقة هنا، الوحدات الروسية كانت تحاول البقاء إلى الجهة الغربية منه كي لا تنتقل المعارك إلى الجهة الشرقية ويصبح يمكن قول تضاريس تساعد القوات الأوكرانية في عملية الدفاع في حال أراد الجيش الروسي لاحقا الضغط من الجهة تلك. أما فيما يتعلق بالعمليات في جنوب أوريخيف، الجيش الروسي فرض سيطرته بشكل إضافي في نوفودانيليفكا، هذه البلدة الواقعة إلى الجنوب من مدينة أوريخيف الهامة في قطاع مقاطعة زابوروجي. تقدمت الوحدات الروسية، سيطرت على هذا القسم الغربي من المنطقة الموجودة هنا كما تلاحظون باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ في هذا الاتجاه 760 مترا، تقدم على طول عدة شوارع كما تشاهدون بامتداد 1.39 كيلومتر. العمليات الروسية مستمرة، واليوم بتنا نشهد مجموعات من الوحدات الروسية تنفذ عمليات باتجاه الجهة الغربية من مالوتوكماشكا. هذا جرى تسجيله بالأمس. ضغط روسي كبير في المنطقة هنا. بدأت هذه الهجمات مع ساعات الليل، يجري مراقبة الأمر، هل ستؤدي إلى نتائج أم ستتمكن القوات الأوكرانية من التصدي ومحاولة منع الجيش الروسي من الاقتراب من مالوتوكماشكا من الجهة الغربية أو من الوصول إلى جنوب أوريخيف. على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى، يجب الإشارة إلى أمر هام للغاية. في أوسيكوفي في جبهة كوستانتينيفكا، الأوكران استخدموا وحدات مدرعة بشكل كبير إلى هذه الجبهة ويحاولون شن هجمات مضادة. العمليات الروسية في المنطقة هنا عبر المسيرات تحاول احتواء هذه الهجمات. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات خاركيف، كان هناك توسع روسي في اتجاهين، الأول في محيط فيلتشا حيث الوحدات الروسية فرضت سيطرتها على هذه المنطقة التي كانت رمادية، حيث كان لا يزال ينتشر الجيش الأوكراني هنا. أمن الجيش الروسي هذه السيطرة. نتحدث هنا عن تقدم روسي بعمق 4 كيلومترات وربع وبعرض 2 كيلومترين وربع. الوحدات الروسية تواصل عملياتها في هذا القطاع وتضغط بشكل كبير، إضافة إلى استمرار العمليات باتجاه بيريكولودياز. الجميع يترقب كم ستستطيع القوات الأوكرانية البقاء في هذه المنطقة والدفاع. طبعا هم في موقع الدفاع، وهناك سؤال آخر: كم تستطيع القوات الروسية مواصلة هجماتها؟ الضغط الروسي اليوم يتم على جبهة كبيرة كما تشاهدون، وكما سأتحدث بعد قليل. اليوم الأمر ليس سهل على أي من الطرفين القتال على جبهة تمتد عشرات الكيلومترات ويجب التعامل معها. نتحدث عشرات الكيلومترات لأنه فقط في مقاطعة خاركيف في هذا الجزء، فتخيلوا كم هناك جزءا آخر في خاركيف وفي باقي أوكرانيا. وفي المنطقة هنا على الحدود الروسية الأوكرانية، الجيش الروسي واصل تقدمه نحو فوديان بعد أن كانت قد سيطرت وحدات الفوج 11 دبابات واللواء 34 من الجيش الروسي على أنيشيني. الجيش الروسي اليوم سيطر على كامل هذه المنطقة باللون الزهري، دخل إلى فوديان، تقدم بعمق الكيلومتر بامتداد أكثر من كيلومترين. الوحدات الروسية تواصل العمل في هذه المنطقة وتحاول الضغط على الجيش الأوكراني بشكل كبير والتوسع كما قلت لكم. أحبائي، هذا كان كل شيء. أتمنى من حضراتكم دعم القناة. يمكنكم الانضمام إلى مجموعة القناة على اليوتيوب لدعمها ماديا. توجد زر الانضمام تحت الفيديو كما تشاهدون. يوجد زر شكرا أو تانكس إن كنتم ترغبون أيضا بالدعم المادي، أو يمكنكم السؤال في التعليقات حول كيفية كل ذلك. لكن الأهم مشاركة الفيديوهات ليستفيد الأصدقاء من هذا كله. وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.